زين قولي لي، انت كل ما تنزلين صوره تكتبين احبكم وما تحددين منو. منو انت حتى اني اعرفك؟ اذا اني عندي بالانستغرام مالتي مليون وكسر. بس بلا زحمة المستمسكات وانت روح من هنا خلينا نشتغل. خرب حظ البازه، لك الولد ميت رجليه مورمه. هاك هاك احكي وياها، قل ايش صار برجليك احكي. صفالة انت كذابه انت. انت عندك الاجراء الاحترازي من تقط وانت متوازي. ب3 دقائق بس نعلمك القط. الافرح على روحك يابا. ذولا يخوفون واني متنازله عن القضية نهائيا. لك تتحارشون بست براء، اليوم ارجعكم 1000 خطوة للوراء. فديت قلبك. انت نطي. والله صحيح انا اشرف اختي حسبيها علي. قول لهم I am sweet my brother. انت sweet؟ لا. ولا انت ابن اخوي، انا عمك، انت تغلط على روحك. امي داني. ابو الدعاديع. عمي ناس عيب شنو؟ شماي. 2017 جتي وبعد البنية اللي هستوى مخطوبه كل ساعة تنزل صوره خطيبها وتكتب so cute يا so cute يا so cute. خلف الله على الكرياتين، تروحوا شوفوا صورته بالجنسيه، راسه مربع وحواجبه زوج مال جوارين. واخيرا وافق. ولا تقول لوحدك كل احنا اخوتك، لا تقول لوحدك كل احنا اخوتك. لك ما بنزل، انزل انزل ما بنزل. شلون؟ يلعب شبي. حبيبي حبيبي تسلم. طلق طلق. كل عام وانتم بألف خير، كل عام وانتم شجرة عيد الميلاد.